السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إيه الأخبار؟ يا رب تكونوا بخير، عشان أنتوا لو بخير فأنا بخير واللي ورا الكاميرا بخير. بس طبعًا يعني زي ما إحنا متعودين يعني أكيد لو وراك أي صلاة لسه ما صليتهاش روح صليها، صلي على النبي وحد الله. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن السكر وأنواعه وعن مرض السكر وأنواعه، وكمان اتكلمنا عن الأنسولين بس كان بشكل تقريبًا مفصل. فلو أنت لسه برضه ما اتفرجتش على الحلقة هتلاقيها موجودة في حرف الآي يعني في أحد جنبين الفيديو كده يعني ما تكسلش كده خش وشوفها وبعد كده ارجع تاني واتفرج عشان تفهم أنا باتكلم عن إيه. ويعني برضه لو ما جبتش حاجة تاكلها أو حاجة تشربها فروح بسرعة وتعالَ، ويا ريت برضه تكون حاجة مسكرة يعني عشان حلقتنا بس. آسف. زي ما قُلت لك إن إحنا في الفيديو اللي فات حكينا عن أنواع مرض السُكّر، وقُلت لك إن النوع الأول تقريبًا علاجه الوحيد هو العلاج بالأنسولين، بس نسيت إن أنا أحكيك عن الأنسولين تقريبًا بشكل شِبه مفصّل، فالحلقة بتاعتنا دي النهارده إن شاء الله هنحكي عن الحوار ده. الجزء الأول هنحكي فيه عن الأنسولين وكان أول مرّة تم اكتشافه إمتى، والناس كانت بتتعالج إزاي قبل اكتشافه يعني إزاي، وكمان هنحكي عن الأنواع بتاعته. الجزء التاني بقى من الحلقة إن شاء الله هاحكيك عن علاج الأنواع التانية، اللي هو النوع التاني والنوع بتاع الحمل والحاجات اللي زي دي. وزي ما قُلت لك هنبتدي بالجزء الأول اللي هو الإنسولين. قبل اكتشاف الإنسولين كانت الناس لمّا بييجي لها مرض السُكّر كانت للأسف بتعتبر المرض ده مرض خطر، وخصوصًا لو جالها النوع الأول، لإن هي في غضون أسبوعين بتلاقيها إن هي وزنها نزل خالص، ده غير إن هي بعد كده بتخش في غيبوبة اللي هي غيبوبة السُكّر، وبعد كده ده بيؤدي للوفاة في الآخر. وكانوا بيعتمدوا على العلاجات البدائية، يعني مثلًا تلاقيهم قللوا كربوهيدرات أو ممكن تلاقيهم صاموا لفترات طويلة، بس للأسف ده كان كل الكلام ده ما بيأثّرش على غالبية الأنواع، يعني ناس قليلة جدًا اللي كان بينفع معاها الكلام ده، أو كان الكلام ده هو المنتشر واللي بيحصل للناس كلّها لحد ما وصلنا لسنة 1921. في السنة دي قدر العالم فريدريك بانتينج والطالب بتاعه تشارلز بيست إن هم يعزلوا الهرمون اللي كان عامل ضجة بعديها، اللي هو الإنسولين من بنكرياس كلب. وكان الكلام ده حصل في جامعة تورونتو اللي موجودة بكندا. في السنة اللي بعديها عام 1922 كان في طفل بيطلق عليه ليونارد تومسون، كان عنده 14 سنة. الطفل ده كان عنده مرض السكر. جربوا إن هم يحقنوه بالإنسولين اللي استخرجوه من الكلب ده، ولقيوا فيه تحسن رهيب جدًا في الأعراض بتاعته وفي حالته الصحية. وده اللي خلّى بانتنينج في السنة اللي بعديها يحصل على جائزة نوبل هو والبروفيسور أو المشرف بتاعه اللي بيطلق عليه جون ماكلويد. طبعًا في سؤال جه في دماغك هتقول لي أومال تشارلز بيست راح فين؟ بُص يا سيدي، شرح مبسط للكلام، فأنا زي ما قُلت لك إن تشارلز بيست كان طالب عند فريدريك بانتنينج، وبالرغم من المساعدات الكبيرة اللي قدمها تشارلز لبانتنينج في الاكتشاف بتاعه ده، إلا إن تم تفضيل المشرف اللي أنا قُلت لك عليه اللي هو جون ماكلويد على تشارلز بيست في الحوار إن هو ياخد الجايزة. ده غير إن اللجنة ساعتها قيّمت وقالت إن لمّا تشارلز بيست كان لسه طالب فالخبرة العلمية بتاعته قليلة جدًا، فساعتها فضّلوا زي ما قُلت لك المشرف عن الطالب تشارلز بيست. بس نوعًا ما بانتنينج ما حبش إن هو يكسر بقلب تشارلز، فحب إن هو يتقاسم معاه الجايزة المالية اللي خدها من جائزة نوبل. وفي فترة من عام 1922 لعام 1980 الناس كانت قاعدة تدوّر على مصدر يستخرجوا منه هرمون الإنسولين ده، فنوعًا ما رسيوا على البقر والخنازير. هتقول لي طيب اشمعنى الاتنين دول بالذات؟ هاقول لك ببساطة لإنه شبه الإنسولين بتاع البني آدمين لحد كبير وده أنا هاشرحه لك قدّام. بس للأسف كان في جوانب أو حاجات مش حلوة بتبقى موجودة تبع الإنسولين الحيواني ده، زي إن هو مش نقي كفاية فبالتالي ده كان ممكن يسبب لي مشاكل مناعية، بالإضافة إلى إنه مش شبه الإنسولين بتاع البني آدمين بنسبة 100% وده كان برضه بيقلل من الفاعلية بتاعة الإنسولين الحيواني. ندخل بقى في حقبة الإنسولين البشري سنة 1982. في السنة دي اهتموا بالهندسة الوراثية. كمان اهتموا ان هم يطوروا ابحاث عشان يقدروا يستخرجوا الانسولين البشري. طبعا زي ما انا متعود ان انت نبيه ففي سؤال اكيد جه في دماغك، انت هتسالني وتقول لي هم كل ما يحتاجوا الانسولين البشري هيستخرجوه من بني ادم؟ اقول لك ما شاء الله عليك سؤال ممتاز، بس الاجابه لا. هقول لك ان هم عندهم بكتيريا وخميره بيعدلوا عليها تعديلات بيولوجيه عشان من خلال التكاثر بتاعها تدينا الانسولين البشري. وببساطه هم بيجيبوا الانسولين البشري ويحطوه مع البكتيريا او الخميره دي قبل ما يحصل الانقسام بتاعها بطريقه ما، بيدخلوها جواها وبعد كده بيحصل عمليه التكاثر دي والانقسام فيروحوا مستخرجينها منها برضه بطريقه ما، وانا مش هخش في تفاصيل عشان وقت الحلقه بس يعني وكده. وسبب التشابه الكبير اللي كان موجود اللي بيصل لحد التطابق ده اللي زود من الفاعليه بتاعته، فانت كده بالشكل ده ضمنت نقاء عالي، تفاعلات مناعيه اقل، وكمان ده وفر لك انواع كتيره منه وسهلت لك ان هو تستخدم بعد كده. طبعا انت في سؤال جاي في دماغك دلوقتي، هو ايه الفرق ما بين الانسولين الحيواني والانسولين البشري؟ او الاختلاف ما بينهم بيكمن في حاجات كتيره، يعني مثلا المصدر، ده غير مده بدء العمل، ده غير المده اللي بتاثر فيها كل واحد منهم. فلو جينا نمسك اول حاجه وقلنا المصدر فهنلاقي ان الحيواني من الحيوانات، لكن لما نيجي للبشري فانا قلت لك ان هو بيكون صناعي بسبب الهندسه الوراثيه. اما لما تيجي تبص بقى لمده بدء العمل فهتلاقي ان الانسولين الحيواني بيقعد من 30 دقيقه لساعه كامله، اما بالنسبه للانسولين البشري فهتلاقيه بيختلف على حسب النوع بتاعه.
اما في اخر حاجه لما تيجي تبص لمده التاثير بتاعته، فهتلاقي ان الانسولين الحيواني بيقعد من 6 ساعات ل 12 ساعه، على عكس الانسولين البشري اللي بيختلف على حسب النوع بتاعه. حكيتك يا سيدي قبل كده عن الحمض الاميني وماهيته وهو بيتكون من ايه وبيستخدم في ايه والكلام ده كله، ولو ما اتفرجتش على الحلقه دي فتلاقيها موجوده بحرف الاي، هتظهر لك برده على جنب من جنبين الشاشه. فطبعا هيكون في اختلاف في التركيب الكيميائي ما بين الانسولين الحيواني والانسولين البشري. زي ما سبق وقلت لك ان الانسولين هو عباره عن هرمون بروتيني، واحنا عارفين ان البروتينات ما هي اللي عباره عن احماض امينيه جنب بعضيها. او الاختلاف بقى ما بين انواع الانسولين وبعضيها بتكمن في الاختلاف في الاحماض الامينيه. وبقى لما تيجي تبص للانسولين الطبيعي او الانسولين البشري بتاعنا، فهتلاقيه مكون من سلسلتين. السلسله الاولى مكونه من 21 حمض اميني، والسلسله الثانيه مكونه من 30 حمض اميني، سلسلتين مربوطين ببعضهم برابطتين تساهميتين. الاختلاف بقى هنا بيكمن ما بين البشري والحيواني في الاحماض الامينيه زي ما قلت لك. يعني لو جيت تبص للانسولين البقري فهتلاقيه مختلف عن الانسولين البشري في 3 احماض امينيه بس، لكن لما تيجي تبص للانسولين المستخرج من الخنزير فتلاقيه بس 1 حمض اميني مختلف. وده طبعا هيخليك تستنتج لوحدك ان الانسولين بتاع الخنازير افضل من الانسولين بتاع البقر. انا حكيتك عن الفرق ما بين الانسولين البشري والحيواني، دلوقتي هحكيك عن انواع الانسولين البشري. ولما تيجي تبص على التقسيمه هتلاقيها تم تقسيمها بناء على سرعه المفعول. يعني لما تيجي تبص هتلاقي ان في حاجات فائقه السرعه وحاجات سريعه المفعول وهكذا يعني. وهم بالظبط 7 انواع يا سيدي. النوع الاول وهو الالترا رابيد اكتنج او فائق السرعه، النوع الثاني الرابيد اكتنج او سريع المفعول، النوع الثالث الشورت اكتنج او قصير المفعول، النوع الرابع وهو الانترميديت اكتنج او متوسط المفعول، النوع الخامس وهو اللونج اكتنج او طويل المفعول، النوع السادس وهو البري ميكسد او الانسولين المخلوط، والنوع السابع وهو الانهيلد انسولين او الانسولين الاستنشاقي. اول واحد عندي وهو اليو ار اي اي او فائق السرعه. ده بيبدا الشغل بتاعه من بعد 2 ل5 دقائق، بيفضل في البيك بتاعه او في الوقت الذروه بتاعته بيبقى من ساعه لساعتين، وبيفضل شغال من 4 ساعات ل5 ساعات. وده بيتاخد من قبل الاكل مباشره او عادي ممكن يتاخد في وسط الاكل. والمثال بتاعه اللي هو الفيازم. والنوع الثاني بتاعي هو الار اي اي او الانسولين سريع المفعول، وده بيبدا الشغل بتاعه من بعد 10 ل 20 دقيقه من أول. وبيفضل في وقت الذروه بتاعته من ساعه لساعتين برضه. اما ده بقى مده تاثيره بتكون من 3 ل5 ساعات، وبيتاخد قبل الوجبه عشان يتحكم في مستوى السكر. وده كمان بيتحط في الجهاز اللي حكيت لك عنه في الحلقه اللي فاتت اللي هو الانسولين بامب او مضخه الانسولين، وامثله عليه اللي هو الاسبرو او الاسبارت. وثالث نوع معانا وهو الاس اي اي او قصير المفعول، وده بيبدا الشغل بتاعه بعد 30 دقيقه، ومده الذروه بتاعته من 2 ل 4 ساعات، ومده التاثير بتاعته من 6 ل 8 ساعات، وطبيعي بيتاخد قبل الوجبه ب 30 دقيقه عشان يتحكم في مستوى السكر. وامثله عليه وهو الريجولار انسولين، وده يعتبر اسمه الثاني اللي هو الريجولار انسولين او الانسولين العادي، وده مشابه تماما للانسولين بتاع البني ادمين في جميع النواحي تقريبا، وده حكيت لك عنه فوق يعني. النوع الرابع بتاعنا وهو الاي اي اي او متوسط المفعول، وده بيبدا من بعد ساعه لساعتين من قبل، وقت الذروه بتاعته من 4 ساعات ل 12 ساعه. اما بالنسبه لمده تاثيره بتكون من 12 ل 18 ساعه، وغالبا بيتم خلطه مع الانسولين قصير المفعول، ومثال عليه الان بي اتش. وخامس نوع وهو ال اي اي او طويل المفعول، وده بيبدا الشغل بتاعه من بعد ساعه لساعتين، وملوش وقت ذروه محدد، وكمان المفعول بتاعه بيستمر ل 24 ساعه وممكن اكتر. مثال عليه هو الجلارجين والديتمير. سادس نوع وهو البي اي او الانسولين المخلوط، وده بيكون فيه اكتر من نوع من انواع الانسولين اللي حكينا عنهم، وده بيستخدمه غالبا للناس اللي بتحب ان هي تقلل عدد حقن الانسولين اللي بتاخدها في اليوم. وسابع نوع والاخير وهو الاي اي او الانهيلد انسولين او الانسولين المستنشق، وده بيبدا الشغل بتاعه بعد 10 ل 20 دقيقه، ووقت الذروه بتاعته بيكون من ساعه لساعتين، ومده التاثير بتاعته بتكون من 3 ل 5 ساعات. وده غالبا الناس بتستخدمه بدلا من النوع الثاني اللي هو نوع سريع المفعول. طبعا اي حاجه بتستخدم بيكون ليها فوائد كتيره جدا، بيكون برضو ليها اضرار او اثار جانبيه. اول مشكله بتقابلنا وهو ممكن يحصل هايبوجلايسيميا او انخفاض سكر الدم بشكل كبير جدا. ده ممكن يؤدي لي الى دخول في غيبوبه سكر، وممكن يؤدي لي في الاخر للوفاه. تاني حاجة إن ممكن ينشأ للإنسان حساسية تجاه أنواع من الأنسولين، وخصوصا الأنسولين الحيواني. بس المشكلة دي أقدر إن أنا أعالجها عن طريق إن أنا أديله حاجة تقلل الحساسية دي أو مضاد للحساسية بمعنى أصح. أما بالنسبة للمشكلة الثالثة والرابعة فهتلاقيهم تقريبا ليهم علاقة ببعض، بمعنى إن لو الإنسان خد حقنة الأنسولين في نفس المكان أكتر من مرة ده ممكن يؤدي لي لحاجتين. يا اما ممكن يؤدي لي للاتروفي او ضمور للدهون اللي بتبقى موجوده، يعني الدهون تقل فهتحس ان في فجوه موجوده في المكان اللي انت بتاخد فيه الحقنه، او ممكن يحصل لي حاجه تانية اسمها هايبرتروفي، ودي انه يزيد الدهون اللي موجوده هنا، هتلاقي في كتله تكونت في المكان اللي بتاخد فيها الحقنه بتاعت الانسولين. كل اللي فات ده كان في علاج النوع الاول الانسولين وانواعه والكلام ده.
ندخل دلوقتي على علاج النوع التاني. غالبية الأدوية اللي بتستخدم لمعالجة النوع التاني دايما بتلاقي الشغل بتاعها بينقسم على أكتر من حاجة، يا إما بتلاقيها بترفع لك نسبة الأنسولين، يا إما بتقلل لك امتصاص الجلوكوز في الأمعاء، يا إما بتلاقيها بتقلل لك تحويل الجلايكوجين إلى جلوكوز في الكبد، أو إن هي بتقلل لك المقاومة بتاعة الخلايا تجاه الأنسولين. ونوعا ما عشان ننظم الكلام أكتر فإحنا هنقسمهم لتبع الوظيفة بتاعتها، وهنقسمهم على 6 عائلات. النوع الأول وهو اللي بيعتمد على رفع مستوى الأنسولين في الدم، وده بينقسم إلى 2: السلفونيل يوريا والميجلاتينايدز. وللأسف كآثار جانبية أو كمشاكل بنقابلها فهتلاقي إن الأدوية دي بما إن هي بترفع لك مستوى الأنسولين في الدم فبالتالي هتسبب ممكن برضه هايبوجلايسيميا أو انخفاض مستوى سكر الدم بشكل كبير وملحوظ، وزي ما قلت لك ده ممكن يؤدي لك للوفاة لو طال الموضوع وما اتحلش. بس لما تيجي تبص للميجلاتينايدز فهتلاقي إن العيلة دي بالتحديد هتلاقيها إن هي أقل في التأثير ده. العيلة التانية وهي اللي بتزود لي استجابة الجسم للأنسولين، أو بمعنى أصح بتزود الحساسية بتاعت استجابة الجسم للأنسولين، وبتنقسم لنوعين من الأدوية الرئيسيين وهو الميتفورمين والتي زد دي اس. أما بالنسبة للعيلة الثالثة فهي اللي بتتعمد إلى إن هي تبطئ امتصاص الجلوكوز من الأمعاء، ودي بتندرج تحتيها دواء بيطلق عليه ألفا جلوكوسايديز انهبيتورز. أو الألفا جلوكوسايديز انهبيتورز دي بيبقى شغلها بيعتمد على إن هي تعمل لي تضبيط للإنزيمات اللي بتكسر لي الكربوهيدرات اللي حكيت لك عنها في الحلقة اللي فاتت، فبالتالي بتمنع تحويلها لجلوكوز، فبالتالي بتمنع او بتقلل سكر الدم. اما بالنسبه للعيله الرابعه وهم الانكريتينز، وعشان تفهم الانكريتينز دي بتشتغل ازاي لازم نعرف في الاول ان في حاجتين بيندرجوا تحت الانكريتينز بيطلق عليها الجي ال بي 1 والجي اي بي. الاثنين دول بيتم افرازهم مباشره من الامعاء بعد الاكل. تبقى وظيفتهم الرئيسيه ان هم يزودوا لي افراز الانسولين ويقللوا لي من افراز الجلوكاجون. اسالني طب ايه هو الجلوكاجون ده؟ ببساطه هقول لك ان الجلوكاجون ده عباره عن هرمون بيساعد في تحويل الجلايكوجين الى جلوكوز. او الانكريتينز الحلوه دي اللي احنا محتاجينها في حالات مرضى السكر بتتكسر عن طريق حاجه بيطلق عليها الدي دي بي 4. او يا سيدي بقى الادويه اللي بتشتغل على الانكريتينز فهي بتنقسم لنوعين او لصورتين مختلفتين. النوع الاول وهي اللي بتكسر لي الدي دي بي 4 عشان تمنع تكسير الانكريتينز، والنوع الثاني وهي اللي بتعتمد على زياده انتاج الانكريتينز. اما بالنسبه للعيله الخامسه اللي بيطلق عليها الاس جي ال تي 2 انهبيتورز، او ان هي اللي بتزود لي افراز الجلوكوز في البول. وبالنسبه للعيله السادسه والاخيره بيطلق عليها الاميلين. الاميلين ده بقى بيتم افرازه مع الانسولين من البنكرياس. او الاميلين ده بقى ليه 3 وظائف رئيسيه. الوظيفه الاولى وان هو بيبطئ لي افراغ المعده، فبالتالي هيقلل لي من ان السكر يوصل للامعاء ويمتص. تاني حاجه ان هو برضه بيظبط لي افراز الجلوكاجون اللي انا حكيت لك عنه قبل كده. ثالث وظيفه رئيسيه ليه ان هو بيعمل على ان هو يحسسك بشعور الشبع، فبالتالي بيقلل من فرصتك لاكل السكريات. الانسولين والانتي دايابيتيك دراجز تعتبر من ضمن الاكتشافات اللي نقلت الناس في عالم تاني خالص، نوعا ما اللي انقذت حياه الناس كتير تصل لملايين الناس، ممكن تصل لمليارات الناس في المستقبل. نوعا ما ده كان من ضمن الاكتشافات الرهيبه الجميله اللي المفروض بتتطور يوم عن يوم عشان يلاقوا احسن شكل ليها. وبس يا سيدي، دي كانت حلقتنا النهارده، ان شاء الله تكون عجبتك. متنساش لو عجبتك تعمل لايك، شير، سبسكرايب للقناه، ولو في دماغك اي فكره عايز نتكلم عنها يا ريت تكتبها في الكومنتس وما تكسلش. وبس يا سيدي، السلام عليكم.